بكم في حلقه جديده. اليوم جيتكم بواحد الكغاتان ديال البطاطا مقليه كيجي رائع، مذاقه هائل. داكشي علاش اليوم بغيت نشاركها معكم. وما عنديش غير هاد الكغاتان، عندي بزاف ديال الوصفات، وكنتمنى انني نشاركها معكم قبل ما يجي العوده الى المدرسه، لان مي غتجي العوده الى المدرسه هيكونوا مواضيع جداد، منهم الادوات المدرسيه، جولات في المنزل، جولات بغرفتي. مهم غيكونوا بزاف ديال المهم غيتبدلوا المواضيع. ما عليناش، نبداو بالمكونات. المكونات كالتالي: عندنا بطاطا مقليه، انا حيت كتعجبني هكا داكشي علاش المهم انا كتعجبني هكا، ما هي نورمالمون كتكون مبيضه، انا كتعجبني هكا نديرها باش كتجي مقرمشه. عندنا لاصوص بيشاميل، هاد لاصوص بيشاميل ماشي اي صوص بيشاميل، هذه واحد لاصوص اللي سريعه التحضير، كتجي بالفرomاج وكتدور في مونينكس وعاد كتطيبوها فوق البوطه، كتكون سريعه التحضير. واللي كان انتريسي انه يعرفها كنتمنى انه يكتبها ليا في صندوق في الكومونتير، وانا غنشاركها معكم ان شاء الله. عندنا الفرomاج كاري كيتقطع على شكل دي طرونش هكا. عندنا كذلك الشاركوتري حتى هو كيتقطع دي طرونش. واخر طبقه اللي هي طبقه الموتزاريلا. المهم نبداو المقادير على بركه الله وحده. اول حاجه كندير هي لي فريت، كنحاول انني نوزعهم. شوف مثلا كان كيبان لكم. المهم انا على كل طبقه غنديرهم غنزيدكم هكا هاد الصحن ديال الفرن. المهم كما قلت لكم البنات، هاد الصحن ديال الفرن ضروري كيكون مدهون بالزبده باش ما يتلصقناش لو كراتون ديالنا. المهم هاني دابا كنحط لي فريت، ضروري خصني نخلي منهم. تناخذ هاد لاصوص البيشاميل كنكبها بهاد الطريقه هذه. المهم ملي كندير لاصوص ديال البيشاميل كنضيف عليها فرomاج كاري، انا غنضيفو دابا. المهم البنات هكا كتجي الطبقه ديال الصوص بيشاميل. موراها غلطت فاش ما نقول لكم فرomاج كاري، قلت فاش ما نقول لكم الشاركوتري قلت فرomاج كاري. كندير كندير الشاركوتري كنحطو بواحد الشكل كيجي مهم على حسب نتوما كيبغيتيو. انا تنحطو على هذا الشكل، انا نوريه لكم انا من نسالي. المهم ها هي كي كتجي هكا لو شاركوتري. كنضيفو عليها الفرomاج كاري كيتلصق، نحط عليها هكا فرomاج كاري باش كتذوب. هاد الفرomاج كيذوب كتولي هكا كتجي رائعه. كتمشي لكم البنات كتجي زوينه. عاوتاني نعاودو نفس الحاجه، نعاود ندير لاصوص بيشاميل وعاد كندير البطاطا. اخر طبقه دابا هي البطاطا، صافي كنكون انتهت لان البطاطا بالنسبه لي كندير الشاركوتري. هاد الكغاتان كيجي غير بالبطاطا والشاركوتري، كيجي سامبل، كيجي زوين بزاف. بنات ما كفانيش هنايا غنزيد نقطع منه. كي كيتقطع ماشي مشكل. المهم قطعته انا وحطيته صافي. كنعاود نفس لي زيتاب وصافي. كنكون موراها كنخشيه في الفرن. بعد ما كندير اخر طبقه اللي هي كندير طبقه ديال البيشاميل عاوتاني وفوق منها الموتزاريل، وكندخلو الفران على درجه 180 درجه. والمده ما عندوش شي مده اللي هي زعما وجيزه، هنا من كيتحمر لنا الفرomاج الموتزاريل. المهم كما قلت لكم غندير عليها لاصوص بيشاميل اخر طبقه. مهم البنات هذا هو الشكل الاخير.
مهم الشكل ديالها ما جا زوين بزاف، ماما كتجيبو احسن مني، ولكن المذاق بيان سور غنحسن من ماما فيه بيان سور بالتاكيد، حيت انا اللي تعلمت يا استاذه ديالي وانا غير التلميذه، يعني التلميذه ديما كتفلح في العمل ديالنا. المهم البنات ما نطولش عليكم، غنديرو في الفران على درجات 180 درجه، وكما قلت لكم مده الطهي ما نديروش واحد المده على ما يتحمرنا الفرماج، كنخرجوه ونرجع لكم بعد لحظات بعد ما نحطو في الفران باش نوريكم السلطه المرافقه اللي هو سلطه لو بلي. نرجع لكم البنات. المهم البنات دابا راه غادا في الفران، وانا غنصوب الشلاضه ديال لو بلي اللي كتجي رائعه بالمذاق. نبداو على بركه الله وحده نحطو، غدا نوريكم المكونات مالوا بعد هنا زلافه ديال لو بلي كطيب مده 10 دقائق، ها هي هذه نوريكم. عندنا طماطمشه حبه ولا جوج على حسب نتوما الكميه اللي بغيتيو، عندنا بصل، عندنا فلفل احمر، عندنا طون، الشاخ قبيله استعملنا في الكراطه، انا يعني نصو داكشي علاش انا درت هنايا، ملح وابزار، وما نساوش الزيت بالتاكيد. يعني في اناء اول حاجه غنديرو هاد سميتو باش يجي نديرو هاد لو بلي، نضيفو ليه البصل، نضيفو ليه طماطم، نزيدو فلفل خضرا، طون، شاخيطي، والملح والابزار حسب الذوق ديالكم. كنضيف الكميه اللي خصها ديال الزيت، المهم الزيت نتوما على حسب نتوما اللي بغيتيو. ونسيت ندير المكونات سمحوني دابا نكتب لكم المهم المكونات كل ما تلقاوهم في صندوق الوصف. نسيت المعدنوس، ها هو هذا، ونبداو في لو ميلونج. نخلطو هادو ترجع لنا واحد لا سالاد الخلطه مزيان داخل المكونات ديالهم. عرفتي من البطاط مطيشه بطاط مسكين. المهم هاد الشلاضه كترافق جميع الوجبات، بحال مثلا وجب هذا اطباق اللحم، اطباق الدجاج، لي غراتان، بزاف ديال الحاجات. الحقيقه انا في الحقيقه على كل وجبه كنديرو في اليوم كتجي معها هاد الشلاضه لان كتجي فريمون لذيذه وكتجي خفيفه زوينه. المهم البنات الشلاضه وجبات باردون وجدات. نرجع لكم وما تمشيو فيه، هاني راجع. المهم البنات كما كتشوفوا ها الاطباق ديالنا، ها هو لو غراتان الى بالكم مزيان، ها هو لو غراتان ريحته كتحمق، ريحه هائله جدا. وها هما هادو لي سلطات اللي قلت لكم عليهم. المهم البنات كنتمنى لكم شهيه طيبه. قبل ما نقول لكم السلام عليكم كنتمنى انكم ديروا لايك وما تنسوش تابوناو عندي في لاشين وتفعلوا جرس التحميلات. وبصحه وراحه وبسلامه البنات، كنتمنى لكم شهيه طيبه. باي باي.